هذا واحد ال message غادي نخليه لك الكسول باش تفهم معنى الرجوله. معنى الرجولة راه ما فيكش. هنا اللي كيخرجوا دابا وكيتكلموا عليك وكيقولوا عليك بزاف ديال الحوايج، راه فعلا كاين ما كثار من داك الشيء اللي ما عارفينوش. الشيء اللي ما عارفينوش الناس هو داك le secret ديالك اللي كتبين راسك بانك مرضي الوالدين، وكتبين راسك بانك انسان زعما قانع، انسان في المستوى، انسان كدير الخير. داك الشيء كامل راه ما منوش، عارفين كاين الصاب وعارفينكم محتال على عباد الله. ونزيدك واحد الفكرة مزيانه، هاد الشخص اللي كيهضر معاك دابا الوحيد في القنوات اللي ما تسوقتكش كاع، ما ديتهاش فيك. عرفتي علاش؟ لان كنقولوا دائما الارزاق بيد الله. حنا ما عطارينش عليك وما سعيناكش وما مشيناش نسعاو. انت كنتي كتسعى بعباد الله وكترزق بعباد الله. انت فين ما كانت عندك الضربة ديال بصح كتمشي لها، ولو على الرقبة ديالك وعلى الكرامة ديالك. واحد ال message للاخت ديالك اللي كانت ديما مصدعاني في التليفون، ديما كتعيط لي وقت كنتي شحال هذه التليفونات ما كيوقفوش، والله ما سيوقفوا التليفونات بالله. كان عرفتي التليفون يصوني في 3 الصباح، في 4 الصباح، في 5 الصباح، في 10 الصباح، 8 الصباح، المهم كان التليفون ما تيوقفش. ولكن المصلحة كتسالى وكتبقى غير الرجولة وكتبقى المعامله. وانت اصلا ما صدقتيش، اول حاجة راك ما صدقتيش وراك جبتيها غير مع الرجال. المهم message هو واضح.